السلام عليكم البنات، الكبيدات ديالي، الغزالات ديالي، الزوينات ديالي. انا اليوم جيت وجبت ليا معكم واحد الفيديو جديد اللي غادي يعجبكم بزاف. هو انني وعدتكم بانني غادي ندير الوصفه ديال لا بوتين كنديان. اليوم انا كنوجدها وخليكم معايا تشوفوا اللاكاطات. دابا انا بديت نشحر الكفته ديالي ومن بعد غادي ندير معكم اللاكاطات ديال داكشي اللي مكونات ديال لا بوتين. ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتجربوها وتذوقوها وتردوا عليا الخبار باش ما كان. المهم البنات غادي تشوفوني داير الوريدات في داير هذا الباندو هذا في راسي. نقول لكم هذا الباندو هذا جاتو ليا بنتي كادو من كوستاريكا فاش مشات ان فواياج لكوستاريكا. جات ليا هذا الباندو هذا ديال كوستاريكا. دابا انا اليوم دايره كوستاريكانا كوستاريكانا ما عرفتش كي تقولوا لهم كاع مي بون وليت كوستاريكانا. المهم انا غادي نشحر الكفته ديالي ومن بعد غادي نوريكم معايا المقادير وهانتوما معايا. البنات هنا شحرت الكفته ديالي دابا هي درت فيها لقامه، درت فيها المليحه بزار وشويه ديال الثومه بودر وبصله غبره. المهم شحرتها كما تشوفوا، درت فيها شويه القزبر معدنوس عندي يعني البودر حتى هو لا ماشي تكون ديجا واجد. بغيت ديروه فخي المهم انا درت داكشي اللي عندي. كتوجدي الكفته ديالك بحال هكا كتقليها مزيان، ما نقص عليها البوطه داكشي باش حبسات. كتقليها مزيان. وهانتوما جيو تشوفوا معايا اللي غادي نقطع الخضره ديالي. هما البنات انايا هاد لابوتين هذا خاصك ديري فيه الفلفله. انا تنوجد اليوم لابوتين دو شيف، يعني دو شيف. كتصاوبي بلا فيوند هاشي بالكفته وكتصاوبي بلي بيمون وكتزيدي البصله حتى هي. هذا تنسميوه ان بوتين دو شيف كنديان، يعني تيكون فيه الخضره تيكون فيه اللحم اكسيتيرا. بغيتي تصاوبي بوتين عادي، لا بوتين عادي هي انك كتقلي لي فريت ديالك وكتزيدي عليهم لاصوص والفرomاج اللي معروفين باش كيصاوبوا لينا لا بوتين ديالنا، لا صوص بوتين مع الفرomاج ديال لا بوتين. هذا تسمى ان بوتين سامبل، ولكن انايا كيعجبني هاد لا بوتين هذا بالخضره وبالكفته، يعني بفلفله بصله تاخدي الفلفله اللي عندك ماشي بالضروره تكون بالالوان ولا تاخدي الفلفله الخضراء العاديه. انا حيت دابا هذه اللي موجوده عندي في الدار ديال الالوان شديتها غنخلطهم كاملين. هذه اورانج مع الفلفله الحمراء. سينو اللي عندك غير الفلفله الخضراء في الدار كتقطعيها وكتزيدي تقطعي البصله حتى هي كاري بحال هكا، تقطعيهم بهذه الطريقه هذه كاري. الفلفله والبصله ملي كتقطعيهم كاري كتشحريهم اونصامبل بوحدهم، لان الكفته كديريها تشحر قبل. من بعد ما كطيب كتحيديها من المقله وكتضيفي الخضره راه بالزربه حتى هي كتصوطيها. غير كتصوطيها ماشي كطيبيها كاع، غير كديري لها صوطي. من بعد كتميلونجيهم بجوج وهانتوما معايا وغادي تشوفوا. المهم انا درت ليا لا بويل ديال الزيت راه كتسخن باش نبدا نقلي لي فريت. تديري فريت ميزون تيكونوا ميار. انايا دابا خديت غير لي فريت ديال الساك العاديين، دونك الا بغيتي ديري عرفتيني بلي فريت ميزون تيكونوا بلوس ميار احسن. تصاوبي الفريت ديالك في الدار عادي كما كنصاوبوا الفريت عادي. وانايا حيت اليوم ما كانش عندي الوقت بزاف ناخذ ليا غير ساك ديجا واجد وغادي نقليه وبالزربه. يعني كتشحري الكفته ديالك كديري على لقامه كما وريت لكم، كتقطعي الفلفله ديالك والبصله وكتزيدي السر هو لاصوص مع الفرomاج. وهانتوما غادي تشوفوا معايا لا غسيت ونتمنى انكم ديروها. والبنات اللي يعني تنهضر انا بالنسبه للناس اللي في كندا راه عارفين لاصوص بوتين راه موجوده في اي بلاصه، ولكن بالنسبه للناس جو سي با هي اللي على الخارج ديال كندا مغرب ولا الدول العربيه ولا هذا، ما نقدرش نقول لكم اين الصوص اللي تقدروا تعوضوا بها هاد لاصوص هادي. والله لا حاولت، ولكن تقدروا ديروا في جوجل كومون بريباري اون صوص بوتين تقدروا تلقاوها لا صوص ديال لا بوتين. ولكن خصكم لا بودر نورمالمون. هنايا
حنا الا ما كايناش لاصوص عاديه كنشريو اون بودغ، تنشريو اون بودغ بالعبار وكنميلونجيوه مع الماء، وهذاك لا بودغ سي لا بودغ بو لا صوص بوتين، فهمتي؟ تنخلطوه مع الماء وتدير لنا اون صوص بوتين. ولكن واش كاين ما عرفت، انا نبغيكم زعما كاينه ديروا هاد الوصفه هذه، راها خطيره واعره. يعني كتاكلي لي بطاطا فريت مع لي ليغوم كفته وهذا ولا الصوص مع الفرomage ان غرين ديال الكنديان هنايا. دابا نوريه لكم، دابا تنحرق لكم لي زيطا. المهم هذا هو الفرomage ان غرين اللي غادي ندير في لابوتين. كما كتشوفوا معايا، حلاتو بنتي ودخلات فيه وكلاتو. هذا هو الفرomage ديال، هذا هو الفرomage ديال لابوتين. شفتوا كي داير؟ تنسميوه فرomage ان غرين، يعني لو غرين دو فرomage. هادو تيصاوبوه في تيصاوبوه نيشان من الفيرمات كيصيفطوه نيشان هذا باش يصاوبوا لابوتين معروف. هاد الفرomage هذا تاكليه هكا تدير خش خش خش. عندنا هنايا تيخرخش لي زعما في الفم، سينو كديري به لابوتين معروف ديال لابوتين. اما بالنسبه الا ما عندكمش هذا الفرomage هذا، كنصحكم تصاوبي هاد الاكله هذه وديري عليها لاصوص اللي بغيتي، اولا تدخلي لجوجل كما قلت لك تجوجليها وتاخدي لاصوص اللي بغيتي وديري لي فريت الكفته لي بيمون وهذا وتزيدي عليها تحكي غير الفرماج موتزاريلا، لا موتزاريلا اللي تذوب. من بعدها نتوما معايا باش تشوفوا منين تديري توجدي الطبق ديالك، كديري داك الفرماج من الفوق ولاصوص تكون سخونه مع لي فريت سخونين مع كلشي سخون، كتزيدي داكشي كلشي تيذوب يعني، وكتاكلي يعني بالصحه والراحه. ونتمنى انكم تجربوا هذه الاكله هذه، راها واعره. كما قلت لكم تنصاوبوا البصله الحيه ديالنا تنقطعوها هكا طريفات كبار، و ملي كنقطعوها كنزيدوها على الفلفله ديال اللي درنا في اللاطه. المهم البنات نقول لكم عرفتوا شنو داروا ليا؟ شوهوني نهار الجمعه، مشوهيني بنتي وراجلي. قلتي لنا نهار الجمعه غادي نصاوب لنا لابوتين، السبت درنا العراضه كما وريتكم، صدقنا ما دايرش لهم لابوتين. دونك اليوم ناضوا، اليوم الحد ناضوا داروا لي حيحه والو لابوتين. هما عندهم هاد لابوتين هذا بحال الكسكسو ديالنا من الجمعه للجمعه ضروري خصهم ياكلوه مره في السيمانه، ولا الا ما مشيناش شريناه يعني من ماكدو ولا حيت يتباع في ماكدونالد لابوتين اوريجينال عادي، ولا كتكوموندي في لي ريستورون كتاخدي لابوتين دو شيف ولا لابوتين عادي وداكشي. مي الا ما كلاوش او موان واحد المره في السيمانه ولا مره في جوج سيمانات بحال ما تياكلوش، تيخصهم ضروري بحال كسكسو عندنا حنايا. كاين اللي تنديرو مره في السيمانه ولا كل جمعه، اولا ما كنديروش كاع، تنصوطيو تنخليو جمعه وتنعاودو جمعه وحده اخرى. مي هما هي بحال هكا القضيه ديالهم ديال لابوتين هذا بحال الكسكسو ديالنا حنايا المغربي. قدروني به انا تيغلط داكشي باش ما تنصاوبوش ليهم بزاف، ولكن سي صافي مره انا تنقول لهم على الاقل مره في الشهر الواحد يصاوبوا وياكلوا ماشي مشكل، ولكن ما نصاوبوش لكم منها كل نهار. هو بنين الصراحه من داك الشرفه، ولكني تيغلط. انا درت ليا البصله والفلفله ديالي هنايا كيتشحروا، من بعد ما الكفته هي تشحرات كما كتشوفوها، هي حطيتها على الجنب طايبه بالقامه ديالها كلشي. هنايا درت ليا غير كما كتشوفوا كما قلت لكم كندير ليا غير شويه، انا كنعطيهم الالوان فهمتوني. دونك درت ليها البزار ملحه ودرت ليها القزبور عاوتاني غبره وصافي. غادي نشحر الخضره ديالي هكا كما كتشوفوا. منين شفتها صوتي ولا صوصي يعني دابت شويه وهذا خلاقيه، غادي نزيد عليها الكفته وغادي نحرك الجاني نحركهم كاملين بقى كدا. هاد الكفته ديالي مع البصله تشحروا كما كتشوفوا، تخليوهم هكا يعني باقي كروستيون غير صوتي فهمتي. من بعد غنزيد عليهم الكفته كما كتشوفوا بحال هكا. غنخلط كلشي حتى مع البصله والفلفله
ما عرفت الريحه كي دايره خطيره. بون هنا عندي كلشي دابا طايب، كلشي طايب كما كتشوفوا معايا. الكفته بصله مشحره مع الفلفله مشحرين ولي قيمه وكلشي طايب. دابا هي غادي نسد عليها وغادي نخليهم ريشو. وهانتوما جيو تشوفوا معايا درت لي فريت ديالي هنايا تتقلاو. دونك ها هما يا لي فريت تيتقلاو. يلاه جات عليهم البوطه نخليهم. انا غير لي فريت عاديين ماشي خليت غير الساق بحال هكا ديجا واجد ودرتهم في المقله باش يتقلاو. من بعد غادي نزيد عليهم هاد لاصوص هادي صوص بوتين اوريجينال كما كتشوفوا معايا. دونك كتزيديها في انا تندخلها الميكرو اوند تديرها في ان بلا ندخلها الميكرو اوند. وهانتوما معايا غادي تشوفوا الطريقه كيفاش نوجدها. المهم البنات ها لي فريت ديالي وجدوا. ها كما وريتكم اللحم مع الصلاو. سمحوا لي راه شفت لعب الموسيقى هو بنتو هي حاله البنات وجدوا العشاء وما المهم البنات هنا وجدت ليا لي فريت. من بعد ما وجدوا انا تحطيهم بحال هكا في الطبق ديالك. خاص يكون ضروري ان بلا هكا بحال زليفه تحطيها فيه لان تديري لاصوص معاه. المهم انا درت لي فريت وجدوا ليا ها نتوما كما كتشوفوا ديال بنتي. ها هو مابغاش تاكل بزاف. المهم كنشد هاد الكفته ديالي مع لي ليغوم اللي درت لكم موجد وكتزيديها على بحال هكا. كتزيدي الكفته ديالك مع لي الفلفله والبصله وهذا. كتزيدي الفرomاج كما وريتكم قبيله. لي فرomاج كتزيدي من الفوق هكا تديري على حساب هكا. من بعد سي بور طون فوال لي ريجيم جو با كيان غيس اغيت فنيلو. المهم تزيدي بنتي قالت لك غير شويه ديال الفرماج. المهم كتزيدي لاصوص من فوقو هكا. كما كتشوفوا معايا هذا هو لابوتين كنديان. لي فريت مع الكفته وهذا اون ابل سا بوتين دو شيف. كتزيدي لاصوص وكتاكليه بنين والله حتى بنين. تنتمنى انكم تجربوه. شوفوا كي تيجي الاكله ديالنا هنايا. المهم هانتوما معايا وغادي تشوفوني نوجد الاطباق الاخرى. بحال هكا كيما تنوريكم. تزيدي الفرomاج وكتزيدي لاصوص سخونه من فوق هذاك الميلونج كامل اللي درتي. كتزيدي لاصوص بحال هكا كما كتشوفوا معايا. عرفتي شي جوار البنات اللي بغاتي تغلاضوا عليكم بلا بوتين. لا بوتين. المهم انا نقدم هاد البلا هذا للضيف اللي عندنا اليوم. فين كلود؟ مفيش لا في بليزير سي شيرين. هذا ديال راجلي. حنا الضياف هما الاولين معروفين بالكرم. حنايا مغربيات معروفين بالكرم. انا ندير لهم هما الفرماج بزاف. انا ما بغيتش نغلط لان الفرماج تيغلظ لاصوص تتغلظ كلشي تيغلظ يعني كلشي تيغلظ. دونك انا ناكل منه شويه غير باش نقول تعشيت. Alors tout le monde, me revoici. Je suis Yasser, le mari de Myriam. Enchanté. Là, vous saviez que je suis marié avec une Marocaine et je me suis transformé à l'islam. Ça c'est normal ça. Ben oui, qu'est-ce que je ferais pas pour toi, ma petite chatte? Chaque personne qui se marie, à chaque... Et là, voilà, pour me faire pardonner, je vais y acheter un cadeau demain. C'est quoi? Pourquoi un cadeau? Parce que j'ai baisé du piton. Ben c'est ça, il a scrappé mon vidéo. Non, on n'a pas scrappé, c'est d'avoir tout un beau petit montage là, demain. Là. C'est un petit... pas un petit malentendu, mais
mes bon, gros la doigts. poutine, hein, Mes et bon, gros doigts de Québécois. C'est bon la poutine. Puis je dois lui faire plaisir qu'on le voit Regardez plus ça, son beau sourire. les Je me suis patates. trompé. Frites. Oui. Alors, tout le monde, Eh, bon bonne appétit. appétit, hein. Puis je m'excuse. C'est bon, hein? Ça rentre ça. Ah, si je suis la meilleure à préparer des poutines de chien. Claude, notre ami est ici, avec nous. Un vrai Québécois comme moi. Ouais. Fanny, Puis on l'a invité pour le... Quoi? ça, c'est ma petite grenouille. J'adore ça. Bon appétit, mon Claude. Bon. Ça va tout. Merci d'être venu. Alors, tout le monde, je m'excuse encore une fois de m'avoir enfargé dans mes gros doigts. Puis je vous souhaite une très belle soirée, les jeunes. Bon appétit. Je pense qu'à un moment donné, on va faire un projet de tout le monde. Si vous aimez ça, la poutine, on fait ça au Maroc. Ça serait vraiment écœurant. C'est délicieux. Sur le bord de la plage, où, vous savez, pensez-vous, la capitale? Vraiment délicieux. À Rabat. Ah, montre-moi, là, en train de manger. Ah, OK. Mange, chérie. Je goûte à la poutine. J'ai pris une patate frite avec la viande hachée. المهم البنات كيما وريت لكم ها لا بوتين واجده تشوفوا معايا. هذه هي لا بوتين لو فرomage دو كريم مع لا فيوند هاشي لا صوص لي باتات فريت اكسيتيرا كيما كتشوفوا. بالصحه والراحه ونتمنى انكم تجربوا هاد الاكله هادي والله الا واعره وبنينه بزاف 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 لان سي غاغ ان شي واحد تياكل لي فريت مع ان صوص ولا حنا تنديرو لي فريت مع الدجاج مع هادي مع هادي ولكن مع لا صوص ولا والفرomage وفهمتي والكفته وداكشي يعني سي غاغ ولكني فريمون بون والله الا جربوها وردوا عليا الخبار واللي ما عندهمش لا صوص بوتين جربوها مع ان صوص وحده اخرى ديروا لا كرياسيون ديالكم نتومايا المهم ديروا لي فريت كفته وهذا وديروا ان صوص اللي بغيتو نتومايا وزيدوا على الفرomage كما قلت لكم قبيله ديال الموتزاريلا حكوه وديروه مع ديك لاصوص اللي ديروها سخونه غادي يذوب داكشي وغادي تاكلوا والله الا واعره واعره والله ما شهيتكم البنات تمنيتكم تكونوا معايا وتذوقوا هاد لابوتين هذا خطير. اسمح لي الهضره اللي قال راجلي ما كيعرفش يهضر بعض الخطرات دير بحال نزار راجلنا دا حسي. المهم نتمنى تجربوها ما تنساوش لايك ابوني ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ونخليكم معايا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم كنبغيكم بزاف. يلا شوفوا لي مانيكير ديالي يلا قلت لكم بنتي يلا بسلامه. وها الوريدات اللي جات لي بنتي من كوستاريكا. Merci Nounou. Hein? Yalla baraka? Non. Non, j'ai pas dit Yalla Baraka. Ah, Yalla Baslama. Yalla Baslama. Ah, ben. Yalla Baraka, ça veut dire ça suffit. OK, je m'excuse, les amis. Yalla Baslama. Baslama, أنا بحبك بزاف. يحبكم بزاف. قلت انا بحبك بزاف حبيبي. شفت المدعف. انا بحبك بزاف حبيبي. تقولها لي انا بحبك بزاف حبيبي وكب بالجمع شنو هي انا بحبكم بزاف حبيباتي شيري بحبكم بزاف حبيباتي أنا بقول بزاف حبيباتي. خرجها وي ديروا لها لايك حتى حبكم بزاف حبيباتي. نعلموه العربيه ضروري. يلا زوينات الله لي فراسكم وشكرا على المشاهده وما تنساوش كما قلت لكم لايك جيم ابوني بارطاجي وانا معكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم.